هو حق هذا الشمس تقريبا كلفتنا 25,000 دينار عراقي. بس هذا شوفه، هذا شوفه، بس هذا اللبس على فكرة، ترى لا جنطة ولا لنفور، لنفور اصلا ما بيها، بس هذه كلفتنا 25,000 دينار عراقي. وهسه اقدر بهاي ال25 اجيب حساب بي M4 kill message او M4 تتطور ب25. السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شو تكون افضل بحث. احنا لكم مقطع جديد، مقطع العلم يا اخوان. المقطع فجأة وصدفة همات، طبعا صدفة بالنسبة لكم. what؟ شنو الحساب؟ حسابي الثاني تقريبا راح يكون حسابي الثاني. اذا عجبكم واذا كتبتم هواي تعليقات 10 من 10، واحتمال راح اخذه. فهسه مباشرة لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة، وراح نستعرضه لكم بكل تفاصيله. اولا الحساب اللي عاجبني به هذن اللبسين يا اخوان، هذن اللبسين تقريبا نقدر نقول عليه النادرات، اللي هو القناع وهاي اللبسه مال ال season الثاني، ما اعرف اسمه شو اسمه، بس المفاجأة عينك وما تشوف ال mythic. شوف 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 شوف. بالمناسبة يعني ال mythic مو نادر، يعني تقريبا حساب اقوى منه، حساب الثاني عندكم، بس هاي ما اعرف منين جايبها، لان هاي ما طلع عليها مال season. اذا جاي تلاحظ اغلب اللبسات مال royal pass، فلذلك الحساب يا اخوان ما عجبني كلش. السبب بيه، شوف النوادر يا اخوان، ليش نحكم عليه؟ هاي نوادر يا اخوان، فاشلة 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 فاشلة. طبعا الحساب والله العظيم اول مرة اشوفه، وامامكم اول مرة اشوفه. 12، تعال تعال حج، ما عاد شي نادر، بس هذه، بس هذا مو نادر، ما اعتقد نادرة. عنده بدلة مليون حلوة، بعد عندك هذه ايضا شوية يعني بيها مجال، شوفوا يعني بيها باب الجواب. اعذرونا على صوت الهواء يا اخوان. بعد ايش عندك؟ ها عند هذه ادري بيها مو قوية لكن تقريبا حلوة. شوفوا هذا تركض وراك ترى. وهذه اللي اقول لكم عليها نادرة مال ال season الثاني. اللي عجبني اكثر شي بالحساب يا اخوان، الحساب تقريبا شبه الحسابي ذاك القوي، بس ما اعتقد بيه، اعتقد حساب ذاك اقوى. بس اريد ادور على نوادر يا اخوان، ما جاي القى اي نادرة، فقط هذا مال ال season الثاني. ماكو. شوف الشنط ايضا ماكو جنطة نادرة، فلذلك والله ما يسوى صراحة، اقول حسابي ذاك اقوى وافضل منه يا اخوان. اذا بيه M4 تحكم انه هذا الحساب اقوى من ذاك، لو ما ادري شو يصير. okay راح ليك طبيعي، امسك السنات ذني. وثاني يا اخوان الطرقاعة الكبرى، يعني بس اريد اعرف شركة بوبجي قسم بالله عند الحسابات شقل كم، يعني ربع دينار ما ذابين عليها، الطب عندهم ال M4 الثلجي. what؟ حسبنا الله ونعم الوكيل عليك يا شركة، صدق تحكين وليك. هذا الحساب يا اخوان ما اعتقد يا اخوان، ما اعتقد بيه شي يعني براسه خير. حلو حلو حلو. شوفوا يا اخوان والله عندنا MP3 تتطور، وعلى ما اعتقد مطورها بذاك حسابي. الحساب تقييمكم اريدكم تقيمونه من 10. قائمة اللي ما اعرف ايش اسمها، عندك 17 سلاح يتطور، 57 mythic، 395 بدلة اسطورية، 424 بدلة عادية. وهذا البدلات كلها بدلات حلوة لا بأس. شوفوا طبعا للمعلومة يا اخوان، المعلومة نشوف السيايير، عنده السيايير تطور، ما عنده يا اخوان كل شو، ما عنده داسيات، حتى داسية اقوى منه. الحساب باسلوب خرافي لان بي 57 mythic. يا اخوان اريدكم تقيمون من 10 هذا الحساب وحسابي الثاني، اغلبيتكم شايفينه، بس راح استعرضه امامكم واريدكم تحجون صراحة منو اقوى. شوف يا اخي والله من اللوبي حساب كلش رائع صراحة باللوبة. اولا لاحظ ال Conqueror اللي على اليسار، لاحظ المستوى، لاحظ يعني الحساب ما شاء الله تبارك الله. صح ما بي اشياء هواي تتطور لكن على قد الحال. شوف يا عزيزي المشاهد، اقسم لك بالله هذه البدلة لو وحدها ايش قد كلفتني، وحق هذا انا قاعد هنا جوال الظهرية، وحق هذا الشمس تقريبا كلفتنا 25,000 دينار عراقي. بس هذا شوفها. هذا شوفها. بس هذا اللبس على فكرة، ترى لا جنطة ولا لنفور، لنفور اصلا ما بيها. بس هذه كلفتني 25,000 دينار عراقي، وهسه اقدر بهاي ال25 اجيب حساب بي انفور كل message او انفور تتطور ب25. انا يعني الحساب محتز بي واذبن عليه فلوس على مود شغلات، حتى هاي لبس حتى قمت ما البسها، تتخيل؟ لابس لك هاي انا شرفك صدق تحكي ثلجي. اي والله شوف يعني بهاي لو حتى تقريبا يطلع بالاسيا 23 اسيا هيك تقريبا، يعني بيهن فوق ال1200 شده. المهم ما اريد نقصر عليكم. هذا من ال season الثامن اللي يتذكرها، طبعا هذه هي و season ها كامله، وهذا ايضا هي و season ها كامله، لان نزل هسه تقريبا تقطيع، نزلوا لك ما ادري بيا season نزلوا هاي البدله هاي العفو ما ادري بيا season وزربوا باللعبه زراب. المهم خلوه من ال season التاسع مهيوبه. لاحظ الميثيكات، والله يا اخي الميثيكات بهالحساب اقوى من ذاك، تخيل. حلو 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 حلو. الحساب شايفه بالنسبه لي، طبعا غير حساب شلون ما شايفه. هذا الحساب يا اخوان، انا ليش استعرض لكم هنا؟ تعال تعال هنا. هذا يا اخوان الحساب قدامكم، طبعا الواقع الرفيق والقيادة ابو سند. وهنا شوف يا اخي والله هاي لوحته تحكم القائمة، هاي دي لوحته تحكم. لاحظ ال conqueror جوا، لاحظ المستوى، لاحظ الاسم، يعني حتى الصورة فخمة. شوف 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 بنت تريد تغشم بروحك بشي بس ما تعرف شلون. تعال عيني على المركبات، من ساعة شفنا ذاك الحساب ما بي ولا سيارة داسية، يعني بي بس هذا داسيات يا اخوان ما شاء الله، بي وحدة اثنين يتطورن، زائد هذه السيارة الفخمة. هذه السيارة ما اعرف من season، لكن السيارة حلوة صراحة. ليش نقول ظالمين؟ هنا عندك الطيارة مال season، هذين السيارات العاديات تقريبا. هذه نزلت ب royal العفو bonus pass اذا تذكرونها. ثلاث دراجات شي يعني شي اعتيادي. تعال حجي شوف البدلات وعينك وما شوف. صراحة البدلات حلوة لا بأس، لكن اغلبيتها مو من ال royal pass. لاحظ شوف هذا ما جواها اسم، هذا هذه وهذه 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 وهذه. بعد عندك هذا يبلا اعرفها مال شو اسمه. شوف لاحظ هذه مال تقييم طوال كل الناس. ايش عندك بعد؟ احسب 1 2 3 4 5، 5 بدلات موش من ال royal pass، تتخيل؟ يعني هذا بالنسبة لي يعني شيء حلو. ليش؟ لأن ذاك الحساب أغلبيته من ال royal pass، الحساب استعرضنا لكم قبل شوي. أنا ما أحكم عليه لأن التقييم يمكن بعد، خانة التعليقات مفتوحة واكتب لي منو أفضل حساب. شوف الخوذ، خوذة ثلجية أغلبيتكم يحبها، هذه هي ما أعرف ليش صراحة. شوف خوذة زرباء حرفيا، أجيب لك عليها حرامات. ما أنا عندك ذني. هذا الحساب يا اخوان امامكم، هذا الجناط، هذا الجنطة اللي سويت عليها حلقة كاملة تقريبا ما جبتها، سويت عليها حلقة ثانية طلعت لي بفضل الله، جنطة حلوة لا بأس. وبس هذا ال ID يا اخوان، اتمنى تدعموني بشعبية. وحاليا جاي اوافق على طلباتكم، صار عندي 400 صديق، تتخيل 400 صديق؟ فش منتظر؟ هذا ال ID دز طلب ونورني وبس. فانتظر رأيكم بالتعليقات منو افضل. بكل صراحة، لان هواي اشوف ناس، وها للمعلومة الحساب هذا وذاك احتمال راح ينباعن، واجيب حساب بقوة الله، حساب اخليكم تتعجبون به. فقط الصبر يا اخوان، الصبر، يقول لك الصبر مفتاح الفرج. بس معكم ثلجي.